ليقوم الفلول يعملوا لنا مشاكل. ما حيجي يوم وخلص يستقر الوضع بالبلد، خلص ما عاد في داعي لحمل السلاح. هناك شباب باعوا لله تعالى دماءهم وأرواحهم. الببغاء اللي مو إنسان لما صاحب الصالحين نسي الرزالة وصار من أهل الذكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا أكرم الأكرمين. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. نسألك علم الخائفين منك وخوف العالمين بك. وبعد، بداية أيها الإخوة، الشكر كل الشكر لله تعالى، والحمد كل الحمد لله تعالى، والثناء الجميل كل الثناء الجميل على حضرته تعالى أن أذن لنا جميعا أن ندخل بيتا من بيوته. والله يا أخوان يا أخوات، هذه النعمة الجليلة التي تعيشون فيها عندما يأذن الله تعالى لك أن تدخل بيته، هذه نعمة من أعظم النعم. وقد جرت عادة الواحد فينا أنه لا يدخل بيته إلا من أحب. أنت إلك رفقات كثير، أصحاب كثير، لكن لا تدخل بيتك إلا من أحببت. فإذا رأيت الله تعالى يأذن لك أن تدخل بيته، فهذه علامة إن شاء الله أن الله يحبك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان. فاللهم لك الحمد أن جمعتنا في بيت من بيوتك. ثم أيها الإخوة، جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم خير الجزاء عندما علمنا وقال لنا: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله. هلا نحن قوم اجتمعنا في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم. سيمر في هذا الدرس آيات قرآنية نتدارسها